كي كنت صغير بابا كان يديني وكنا نلعبوا في parc وفي cité، كنا نلعبوا، هو علم لي la virgule. كنا نلعبوا parce que في باري كاين بزاف، على بالك، كاين شويه منا شويه منا شويه منا، وكنا نلعبوا كيف كيف، وما كاش هذا جزيري هذا مروكي هذا تونسي، كنا كاع كيف كيف وكنا نلعبوا et voilà. دوك راك رايح في Vitesse division 1 Hollande، ربي يعاونك. Voilà، ما نصلتش شميت حاجه، كان يحبني وما قاليش انت grand joueur انت نانا، قال لي non، لو كان تجي هنا لازم تخدم، لازم تجري، لازم دير هكذا. كي كنا نلعبوا les matchs amicaux لعبنا contre Vitesse والحق درت bon match، وكي ils ont vendu leur milieu droit زقاو لي باش نجي نلعب معاهم.